مساء الخير والسعادة لقلوبكم أحلى متابعين في الدنيا، متابعيني أنا في المطبخ مع سنة. بما إن النهاردة الخميس قررت نغير شوية. النهاردة هعمل لكم وصفة من الآخر، سندوتشات سوسيس بجد طعمها خطير. أتمنى من قلبي إنها تعجبكم، أتمنى أكتر إنكم تعتمدوها. يلا بينا نسمي الله ونبدأ مع بعض. في قلاية على النار هنزل بحوالي معلقتين كبار من الزيت، ودول 2 باكت من السوسيس، يعني المقدار ده ل2 باكت من السوسيس، وهنقلبهم بس لحد ما اللون بتاع السوسيس بتاعنا ياخد لون كده خفيف، يا دوب يغير لون ويدبل يعني. دلوقتي بقى هنزل عليهم ببصلايه مقطعاها زي ما انتم شايفين كده جوانح. هنقلب ومش هنسيب البصل بتاعنا كتير، احنا بس عايزين البصل يدبل معانا كده. ودلوقتي بقى هننزل عليهم بالفلفل الالوان، لو ما كانش متاح عندنا فلفل الوان ممكن ننزل عليهم بفلفل رومي بارد. وبنقلب، الموضوع سهل جدا زي ما انتم شايفين معايا كده، اخدناه خطوه بخطوه. هنقلب كل المكونات بتاعتنا مع بعض. دلوقتي بقى هننزل بالملح، وانا مش هنزل بملح كتير، وكمان هننزل بالفلفل الاسمر، وهي دي كل التوابل بتاعتي اللي انا هستخدمها. دلوقتي بقى هنزل بمقدار معلقه صغيره كده من المستردة، وحوالي تلت كوبايه من الكاتشب. عايزه اقول لكم بيديها طعم حلو قوي. وبنقلب، وهيفضل معانا مكون واحد وهو المايونيز. والمايونيز هنخليه اخر حاجه عشان المايونيز ما بيحبش ان هو يتسخن كتير، فهنخليه معانا اخر حاجه قبل ما نطفي على القلايه القمر بتاعتنا دي. دلوقتي بقى هننزل باخر حاجه زي ما قلت لكم المايونيز، هننزل بيها وهتكون اخر خطوه معانا. وتقليبه بسيطه زي ما انتم شايفين معايا كده، وكده السوسيس بتاعنا بقى جاهز. زي ما قلت لكم هنخلي المايونيز اخر خطوه علشان ما يسخنش معانا كتير على النار. وده كان فيديو النهارده اللي بتمنى من قلبي انه يعجبكم. يا ريت اذا عجبكم ما تبخلوش عليا بلايكات كتير، شير للفيديو، اشتراككم في قناتنا على اليوتيوب قناه في المطبخ مع سنة. مساءكم سعاده لا تنتهي.